تو ما حلت نفعته وقعودنا خيار والسلالة قوية. الأم من منقيت الأمير والأبو غرنوق الهرش مباشر. اليوم ما تعين عرض على غرنوق الهرش مباشر، تعين من سلالة غرنوق جائز، لكن غرنوق الهرش لا. ما شاء الله تبارك الرحمن، حظ من بكم من نصيب هالقعود ذا. معنا بعارين بعارين، فحول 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 فحول، معام قزين. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. سلالة رمان، هذا ولد رزام وبعير منتج، هذاك اخوه ولد رزام وبعير منتج. اللي يبحث عن الرمانيات، الرمانيات المعروضة معنا من الفحول يا الربع. القعود ذا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا على سلالة رمان بن شريم، هذا العيال رزام. القعود هذا والقعود هذا، هذا العيال رزام وابوهن معروض رزام بنفسه. ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا رزام الهرش ولد رمان بن شريم مباشرة. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. معنا عيال العزيزي، سلالة العزيزي، هذه من ناحية الفحول، كثر الاستفسار من الفحول. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله واذكر الله. الرجال اللي بالبعارين، البعارين اللي تنهض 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 الرعايلات خواتها مغان الزين. ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا على سلالة العزيزي اللي هو الشيخ، سلالة الشيخ بعير دغيمان العزيزي اللي انتقل للأمير سلطان بن عبد العزيز الله يرحمه، ومن بعده انتقلت سلالته إلى معازيبنا. ما شاء الله تبارك الرحمن، هالغرنوقي حلوة بهالمفرع، ما شاء الله واذكر الله، ما شاء الله. وهذا رزام، ما شاء الله تبارك الرحمن، سلالة العزيزي حاضرة، ما شاء الله اذكر الله. هذا ولد رزام، انتاجه موجود طالع وامه طالعه.